عليكم، مرحبا بكم. عواشركم مبروكه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد الدرس هذا اللي في الكمام. درس سبق لي خدمته معكم في البداية ديال القناة، سبق لي خدمته معكم في القناة لكن بلون مغلوق، واليوم قررت انني اليوم غادي نخدم معكم بهذا اللون المفتوح باش الخدمة تبان لكم مزيان. اول حاجة كنديروها في البداية، هذا هو الكم ديالي، حبكته درت عليه بالحبيك العادي بدون سلسلة، فقط الحبكات. دابا راه كملت الدورة ديالكم، غادي نغلق معكم هذا السطر هذا. غنمشي الاول حبكة كندخل فيها الكروشي باش نسد الخدمة ديالي بالمنزلقه بحال هكا فقط، وغندير سلسلة واحدة، سلسلة واحدة، ما غنخدمش في هاد الجهة هادي، غادي نقلب الخدمة ديالي بحال هكا، غنخدم من الداخل ديال الكم، يعني مش هاد الجهة هادي، ماشي من برا، كنخدم من هنايا. درت سلسلة، غندير غرزه حشو على هاد الحبيك هذا، غرزه حشو الاولى وهذه الثانية ثم الثالثة، الرابعة، الخامسة ثم السادسة، غرزه حشو سادسة. غندير 4 ديال السلاسل، 1 2 2 3 4. غنخلي حبكة وحده، في الحبكة الثانية كندير غرزه حشو، غرزه حشو، ثم الغرزه ديال الحشو هنا في الحبكة الثانية. هذه الاول غندير 4، هذه الاولى، الثانية، هذه الثانية ثم الثالثة والرابعة، وغندير سلسلتين. قلب الخدمة ديالي. دابا غنخدم على الوجه، درت سلسلتين وغندير لفتين على الكروشي، 2 لفات على الكروشي، وغندخل مباشرة لهاد الفراغ هذا ديال 4 السلاسل، غندير فيه عمود بلفتين، لكن كنبقى على هاد الخيوط هادو ما كنكملش العمود بلفتين، كنجمع الخيوط على الكروشي، كنعاود نلف 2 لفات في نفس المكان، كندير عمود بلفتين، ودائما كنخلي واحد الخيط على الكروشي بحال هكا. كنلف تاني مرة الثالثة العمود الثالث بلفتين في نفس الفراغ، دائما كنخلي خيط بحال هكا، وغادي نلف الخيط على الكروشي ونخرج من الخيوط كاملين. غندير 2 سلاسل، 1 2 2 سلاسل، ونعاود نلف 2 مرات وندخل نفس الفراغ، غندير العمود بلفتين، نخلي على الكروشي، نعاود ندير تاني دائما بنفس الطريقة. ثم الثالث، نلف الخيط على الكروشي ونخرج من خيوط كاملين، ندير سلسلتين، نلف الخيط على الكروشي 2 مرات، عاوتاني ندخل لنفس الفراغ، كندير عمود بلفتين، ثم العمود الثاني بلفتين في نفس المكان. العمود الثالث، صافي ونلف الخيط على الكروشي. نلف الخيط على الكروشي ونخرج الخيط من الخيوط كاملين، ندير سلسلتين، واحد جوج، نلف الخيط على الكروشي جوج مرات، كنعاود نفس الطريقة. صافي حصلت على 4 ديال المجموعات ديال أعمدة بلفتين، 1 2 3 و4، بيناتهم كاين هاد الفراغ 1 و2 3 4، وغيكون هاد الخامس حتى هو. كندير سلسلتين، غنحسب هنا في هاد الغرز ديال الحشو اللي بديت بديك 6 اللي بديت بهم، غنحسب 1 2 3، كندير غرزة حشو، ثم غندير سلسلتين، غنحسب 1 أو تاني 1 2 3، كندير غرزة حشو، كندير غرزة حشو، ما كندير حتى سلسلة، كنقلب مباشرة الخدمة ديالي، وغندير لف على الكروشي باش ندير العمود داخل هذا الفراغ. كندير العمود الاول، عفوا بالنسبة لهاد الأعمدة في هاد الفراغات راه كنديرو 3 ديال الأعمدة، ولكن في هاد الاولى الفراغ الاول كنحسب ديك السلاسل اللي درت هنايا هادو بمثابة اول عمود، وهذا غيكون الثاني. العمود الثاني وهذا الثالث. كندير سلسلة، نرجع خلف هاد السلاسل ماشي عمود، كندير غرزة حشو، غرزة حشو الأولى، وهذه درت غرزة حشو الأولى وهذه الثانية. الثانية، الثالثة، وهذه الرابعة. الرابعة كندير بحال هكا، كنخلي الخيوط على الكروشي وكنجي لهنا، هذا الفراغ نفس الفراغ اللي درت فيه جوج الأعمدة، وغندير سلسلة هاد الفراغ الاخر ديال جوج السلاسل اللي بين المجموعات ديال جوج العمود بلفتين، كندير 3 ديال الاعمدة، هذا الثاني، وهذا الثالث. كندير سلسلة واحدة، نرجع خلف هاد 3 ديال الاعمدة كندير غرزه حشو، هذه الاولى ثم الثانية، والثالثة. والرابعة. كندير بحال هكا وكنجي لهنا ماشي خلف العمود، كنكملها بهاد في الفراغ بحال هكا، وعاد كنخرج الخيط من الخيوط كاملين. كندير سلسلة، كنمشي للفراغ الموالي، صافي. غندير عاوتاني نفس الخدمة بحال هكا، 3 الاعمدة ونغلفهم بهاد غرز حشو حتى نوصل لهاد المكان هذا. هنا كملت هاد المغلف هذا، درت سلسلة، غنجي لاخر فراغ، اخر فراغ اللي هو هذا، غندير فيه نفس الشيء، 3 ديال الاعمدة، 1 2 3. كندير سلسلة. هادشي نفس الشيء كنعاودو نفس الطريقة اللي درت فيهم كاملين. كنديرو غرزه حشو الاولى ثم الثانية، الثالثة، ثم الرابعة. الرابعة كيف قلت لكم كنكملوا في هنا فراغ ماشي خلف الاعمدة بحال هكا، كيجي بحال هكا دار الداخل ديال الخدمة. السبب باش بديت من اللور ديال من هنايا، ديال فاش بديت يلاه بديت الخدمة، بديت من هنايا من الجهة الداخل ديال الكم، ماشي من هنا، على هاد الاعمدة بلفتين. فاش كنخدم على الوجه كيجيوني هادو بهاد الشكل على برا. دابا راه شوفوا الشكل، وهادو واخا خدمتهم من الداخل الشكل ديالهم كيكون زوين حتى من برا، بالعكس كيجيو هاد الغرز هادو منقوشين احسن كاع من الداخل، من فاش كنخدمها على الوجه. شفتوا الشكل ديالها، اعمدة بلفتين ها هما كيبانوا على الوجه ديالهم، وهادو واخا خدمتهم على الظهر ديال الخدمة ولكن كيجيو زوينين. صافي هنايا خدمت الزواقه ديالي. غنجي للحبكه الثانية غندير فيها غرزه حشو، غرزه حشو. غنبدا في الزواقه الثانية نفس الشيء بحال هادي، نفس الطريقة. درت غرزه حشو في الحبكة الاولى، هادي ما كنحسبهاش مع هاد الغرز اللي غندير. كنبدا من هنا الاولى غندير 8 ديال غرز حشو، يعني في كل زواقه البداية ديالها غنحتاج. انا راه غير كنرجع الخيط فين كان فاش تبت هاد الزواقه. المهم كنبدا من هنا الثانية كندير غرزه حشو الاولى، يعني غرزه حشو الاولى. من هنا كنبدا الزواقه ديالي، هذه هو الثانية. غندير 8 ديال غرز حشو، الثالثة والرابعة، 5 والسادسة، السابعة غرزه حشو، ثم الثامنة. وغندير 4 ديال السلاسل، نفس الشيء بحال اللي درت هنايا، 4 ديال السلاسل. كنخلي سلسلة وكنجي لهنايا كندير غرزه حشو، كنخلي حبكة وحده كندير غرزه حشو، كندير عفوا ماشي غرزه حشو. وهنا كنحسب عاوتاني 1 2 غرز حشو طبعا، 3 و4، 4 ديال غرز حشو. غندير سلسلتين، نقلب العمل ديالي وغنخدم. هاد الاعمدة هاد بنفس الطريقة كندير عمود هنا في هاد المكان هذا، نخدمهم ونرجع معكم، لان الطريقة راه وريتها نفس الطريقة وريتها لكم، فقط غنوريكم كيفاش حتى توصلوا لهذا المكان هذا. صافي هنا كيف كتشوفوا درت 4 ديال المجموعات ديال الاعمدة بلفتين، غندير سلسلتين، هذه اخر مجموعة كندير سلسلتين. هنا اللي بغيت نوريكم غنحسبوا 1 2 3 غرزه حشو ثالثة كندير فيها غرزه حشو ونثبت بها هاد الخدمة هادي. من بعد كندير سلسلتين وكنخلي 1 2 ثالثة غرزه حشو ثالثة كندير غرزه حشو، غرزه حشو. كيف كتشوفوا كتبقى واحد الغرزه هنايا كتكون كفراغ بين هادي الزواقه وهادي. دابا غندير ما غندير حتى سلسلة، كنقلب الخدمة ديالي بحال هاد المكان هذا فاش كندير 3 ديال الاعمدة وكنغلفهم. يعني هاد السلاسل الثلاثة اللي قلت لي، هاد السلاسل جوج اللي درتهم وثبتهم هنايا بغرزه حشو كنعتبرهم كاول عمود. فاش كنقلب راه كنخدم من خلف هاد السلاسل من هنا، دوك الاعمدة جوج كنزيدهم جوج اللي غندير دابا بحال هكا. هاد السلاسل راه هي هادي، من الخلف ديالهم كندير الغرز ديال الحشو. المهم هنا راه وريتكم الطريقة صافي. غندير نفس الطريقة اللي درت في هادو، يعني غنغلف جوج الاعمدة، 3 الاعمدة، غير هادي الاولى كنحسب دوك جوج السلاسل بمثابة اول عمود، كنضيف غير جوج، درت واحد وغنزيد جوج، درت واحد غنزيد واحد وندير سلسلة ونغلف من هنايا. كنرجع لخلف دوك السلاسل لاثنتين، كنغلف ب4 ديال غرز حشو، وفي الرابعة كنجي لهنا لهاد الفراغ عاد كنكمل السدان ديال المغلف، كندير سلسلة وكنمشي للفراغ الموالي هذا، وهكذا حتى كنوصل لهنايا. نوصل لهنايا ونوريكم كيفاش الطريقة. هنا كيف كتشوفوا كملت الزواقه الثانية، غنجي هادي راه درت فيها الحبكة الاولى ديت فيها في السطر من اللي قبل. غنمشي الثانية غندير فيها غرزه حشو اللي كنثبت بها هاد الزواقه هادي، تجي على هاد الشكل هذا. صافي غندير كنحسب عاوتاني الغرز ديال الحشو من هادي، ماشي من ديك اللي ثبت بها الزواقه، كنحسب من هادي الثانية كندير 8 ديال غرز حشو باش نبدا الزواقه الثانية، وهكذا حتى تجيبوا الدورة على الكم ديالكم كامل. وكنتمنى ان الشرح ديالي يكون واضح. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، وعواشركم مبروكه، والى الفيديو المقبل ان شاء الله.